باغي تصوب produit، بغيتي حتى يكون عندك فيه stock، تقاد ليه تصاور زوينين وتطلق ليه الاعلانات، وعجبك فكرة المنتج ومقتنع بها، غير هو حاجة وحده: واش تاكدتي بلي داك ال produit بصح باغينو الناس ولا عجبك غير انت؟ اغلب الناس اللي غادي يبداو التجارة ولا déjà كيديروها وعندهم هذا التفكير هما فقط مقمرين، كيبداو من الفكرة وكيتحمسوا بلا ما يعرفوا واش الناس باغيين داك ال produit ولا لا. ولا كيسحب لك هادشي كيديروه غير المبتدئين، راك غلط. الناس كيجيبوا برودويات بالملايين وباقا واحله فيهم سلعه لحد الان بسبب هذا الغلط. وتبع معايا الا كنتي باغي تبدا المشروع ديالك باش نعلمك كيفاش دير validation ديال ال produit بلا ما تخسر فلوسك. اول حاجة خصك دير، وري المنتج ديالك للناس، partager الفكرة ديالك مع اللي دايرين بك، سولهم واش بصح هذا ال produit يقدر يبدل شي حاجة في حياتهم. دخل للمجموعات ديال فيسبوك وسول الناس و partager الفكرة ديالك وشوف التفاعل كيفاش داير. حتى انا واحد النهار كان كيسحب لي عندي فكرة منتج خطيرة، وانا نقول اجي نسول الناس على هذا ال produit واش كاين في ديك الدولة اللي انا باغي نبيع فيها، وهما يصدموني باللي كاينه ماركة عالمية ومنذ سنوات كتبيع في نفس ال produit وموزعاه في كاع الاماكن وعندها جوده عالية وبسعر مستحيل ننافسها فيه. وبسبب داك السؤال تفاديت انني نجيب stock ونبقى نتفرج فيه. داكشي علاش كنأكد لك انك خاصك تسول وتعرف مزيان، ولا ما سولتيش وقلبتي وتاكدتي عرف انك بصح باقي ما واجدش تبيع. ثاني حاجة، لقى مشكل واضح ورغبه قوية. وكيف كنقول ديما، واش ال produit كيحل شي مشكل ولا كيزيد شي قيمة حقيقية في حياة ديال الناس؟ ثالث حاجة، شوف المنافسه، قرا ال comments ديال الناس، شوف شنو كيعجبهم وشنو كيكرهوا، شوف الاضافات اللي كيتمناوها تكون، حيت لا قديتي نموذج بناء على هذه المعلومات اكيد يكون عندك منتج ذهبي. رابع حاجة، مني تاكد من هذا الشيء وتكون عارف produit ديالك، دابا جا الوقت باش تقاد landing page، عنوان، وصف مغري، وزر باش يضغطوا ويعرفوا اكثر. خامس حاجة، جمع الايميلات او الرسائل واتساب، حيت الناس الا ما عطاوكش وتفاعلوا معاك دابا غالبا حتى ملي غادي تبغي تبيع غادي يبقاو ساكتين وما يتفاعلوش معاك. في التجارة الفكرة بوحدها ما كافياش، فقط الفكرة اللي كيتفاعلوا معها الناس هي اللي تقدر تولي produit. واخا تبان لك اذكى فكرة في العالم، الا ما بغاها حتى شي واحد غتبقى اذكى فكرة في العالم بالنسبة لك انت.